بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والنازعات غرقا والنازعات غرقا والناشطات نشطا والناشطات نشطا والسابحات سبحا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة يقولون أئنا لمردودون في دود أئنا لمردودون في الحافرة أإذا كنا عظاما نخرة أإذا كنا عظاما نخرة أإذا كنا عظاما نخرة أإذا كنا عظاما نخرة نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة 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 فإنما هي زجرة واحدة فإنما هي زجرة واحدة واحدة فإنما هي زجرة واحدة فإنما هي زجرة واحدة زجرة واحدة زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة فإذا هم بالساهرة فإذا هم بالساهرة فإذا هم بالساهرة هل أتاك حديث موسى هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى فقل هل لك إلى فقل هل لك إلى أن تزكى فقل هل لك إلى أن هل لك فقل هل لك إلى أن تزكى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى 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 فكذب وعصى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى ثم
أدبر يسعى فحشر فنادى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فقال أنا ربكم أعلى ربكم الأعلى ربكم الأعلى فأخذه الله فأخذه الله نكال الآخرة والأولى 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 إن في ذلك لعبرة لمن يخشى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها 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 خلقا أم السماء بناها أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها أأنتم أشد خلقا أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها والأرض بعد ذلك دحاها بعد ذلك دحاها والأرض بعد ذلك دحاها والأرض بعد ذلك دحاها وأخرج منها ماءها ومرعاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى وبرزت الجحيم لمن يرى وبرزت الجحيم لمن يرى
وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا وأثر حياة الدنيا وآثر الحياة الدنيا وأثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى فإن الجحيم هي المأوى مأوى وأما من خاف وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى فإن الجنة هي المأوى مأوى يسألونك عن الساعة أيان مرساها يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها فيما أنت من ذكراها فيما أنت من ذكراه فيما أنت من ذكراها فيما أنت فيما أنت من ذكراها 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 إلى ربك منتهاها إلى ربك منتهاها إلى ربك منتهاها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها إنما أنت منذر من يخشاها إنما أنت منذر إنما أنت منذر من يخشاها إنما أنت منذر إنما أنت منذر من يخشاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنما يوم يرونها كأنهم يوم يرونها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها
عشية إلا إلا عشية عشية أو ضحاها. أو ضحاها. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم.